عادي، شو بدي خبرك لخبرك؟ يا زكي اخذوها يعني مضيفه. Hostess. Hostess؟ ايه. ليش قلت انا ليش؟ Hostage. عم هالقد بيفرقوا الحرف؟ بيفرقوا كثير. شو عم تحكي؟ ايه. المهم عدول. ايه. قلت لها انا مبروك وكذا، بعدين اخذوها من بعد معاناة طويلة. ليه؟ ما هن بيعملوا filtration له اول. واي فاي. وقفت وقفت. شو بيعملوا؟ Filtration. Filtration. بيغربلوا يعني. فل فل filtration، مش بال L، مش بال N. بال فانت لا خلص مزبوط مزبوط، هيدي مزبوطة، هيدي مزبوطة، معك حق فيها، مزبوطة. المهم عدول. ايه اخذوها؟ ايه. ما هي تركت شغلها هون اصلا. هي شو كانت تشتغل؟ شو كانت تشتغل؟ كانت assister director. Assister؟ Assister director من اللي قلبك بحبهم. Assistant. مساعدته. Assistant director، مساعدة المخرج. إيه ما هي مساعدته واخته بنفس الوقت عادي. ما هي اخته للمخرج ومساعدته. ايه انا عم تكعيني. كيف بدي فهم لك؟ لا ما عم كعيك وحياة عادل ما عم كعيك، عم اقول لك اياها مثل ما هي، مثل ما انا فاهمانها. طيب عال. ايه. المهم تركت الشغل هون لما اخذوها ال hostage. هلا لما شو اسمها؟ Hostess. Hostess اللي هي hostess ولا كلمة ما تحكي. ما حكيت. خليني كفي لك. ايه. المهم عدو بدنا ناكل هلا؟ ايه ناكل. ايه هلا بس بدي لك شو؟ بدون ما تقوم تغسل. ايه. هذا هند جل من اللي قلبك بحبه. هند جل؟ لك ايه هند جل، هذا اللي بغسلوا فيه ايديه. هند جل، هند جل. لا هند جل هذا شغل الهند عادل، اقرا ها. شوف. مزبوط شغل الهند. ايه اسمه هند جل بيصير. عمى. شو بدنا ناكل؟ اللي بدك اياه. هلا صار اللي بدي اياه، من بعد ما تسلم لي بدني وتشوفني طالع طلعتي بالانجليزي وتكسر لي مقاديفي بتقول لي شو بدك تاكل. شو حكيتك؟ ماشي خلص رايح شوفها وما راح اقعد معك، خلصنا. ماشي؟ ما تقعد معي. ماشي ما راح اقعد معك. ناسي شيء؟ ايه ناسي. قال لي شيء؟ مزبوط. I saw you جاكسس. وانا كمان.